عليكم أصدقاء حكيم 46. أولا عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحة والعافية، واللي مريض الله يشافيه، واللي مات مسكين الله يرحمه. هاد الفيديو هذا غادي نردو على الشيخة مايا، داك الشيخة اسم على مسمى، اللي قال لك اسيدي في هاد l'interview بأن المغاربة ما كيصوم، نص المغاربة ما كيصوموش، واللي كيمشيو للجامع المنافقين فيهم الريحة ديال الحامضين. راه الريحة فيك نتيا، حيت نتي شطاحة وشيخة ودغيا كتعراقي، وواحد كيشدك وواحد كيطلقك، c'est normal ديك الريحة كتبقى فيك. الله يستر باش تنعتي المغاربة، المغاربة بزاف عليك، انتي شتي المغاربة ما كيصوموش الشيخة. ها سبحان الله العظيم، قال لك كتكونيكتا، انتم غتسمعوا واحد الفيديو راه براسكم ما غاديش غادي تعرقوا ليها. قالت لك اسيدي هي ما كتصليش هاد العام، ولكن كتكونيكتا مع الله، حيت عندها الويفي 5 fils، فهمتيني؟ عندها c'est normal، عندها المكانة كبيرة، عندها triphasé، 4 نتاع les phases و un neutre. راك عارفين خصها ضروري ملي كتشطح داك الشطحة ها خص المكانة تخدم. وشنو نقول لك، حنا مبرين منك كمغاربة، حنا ما كتمثليناش. ونزيدك واحد الحاجة، حق الله الا عبر عليك داك خينا اللي حزق لك بالرزق، كاع اللي عراقيتي بالشطيح جده، الله الا عبر عليك، هذا ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى. سبحان الله، اللي بغيت نقول فيك، ما اللي فيك راه كافيك، غير بمجرد انك شيخه راك كافيك، كتبغي دير لنا فيها رابعه بزاف عليك، وباينه موسخه، باينة كابره في شي درب حزاق، باينة عليك حازقه بنتي. كنتي كتسمي داك البسطم ديال البق، احتراماتي للناس اللي عندهم داك البسطم دبق، كتبقى شنو قارية واعية، عندك شي salaire جبتيه بالوعي تاعك، بالثقافة ديالك، بالدراسة ديالك. تقيدي واحد كيجي يضرب عليك الشيبس، واحد كيضرب عليك كيخلي اخو بيره، ولا اخو كيضرب عليك الشيشة. شيخه خاصك تحشمي من راسك، والله العظيم الا خصك ديري شي عملية تجميل بدلي كاع وجهك. ونقول لك من هذا المنبر هذا، والله العظيم انا كنت يعني كنحكم في المغرب، والله ما خليك تدخلي الحدود المغرب بالله العظيم، غير بمجرد انك تهمتي المغاربة، قلتي النص المغاربة ما كيصوموش، ونوريوك واش المغرب ما كيصومش. كتضربي دابا في الدولة، حنا دولة اسلامية وعندها ملك ديالها امير المؤمنين، والدولة حارسه على الناس اللي كيفطروا ولا شي حاجة، راه العقوبات ديالهم السجن. جيتي انتي علانية المغاربة ما كيصوموش، زعما ضربتي في الشعب، ضربتي في الدولة، ضربتي في الامن، ضربتي في كلشي، وانتي غير شيخه. عطي حتى داك اللي كيهضر معاك راه شيخ، دابا يسمع الدربو كينوض كيشطح، حيت كيستقبل بحالك انتيا راه تا هو الشيخ. اللي غنجلس انا نجلس معاك انتيا، تجلس مع عاهره وما تجلسش معاك انتيا، والله ما نجلس معاك انتيا بلا ما زوينة موسخه، غير من خلال الهضرة تاعك باينة موسخه بحال سبحان الله العظيم. الناس كتاكل القوق وما كيديرهاش هاد الحالات الكحوليه، مكحله بالوسخ مزروفه، ربي ماسخك. شتي انا درت هاد الفيديو باش نعطي لباباك علاش كدوري، وباش نجاوبك باللسان المغاربة المنافق، المغاربة المنافقين. شتي المغاربة المنافقين، المغاربة سيادك ما كبروهلكش. حتى مشيتي عندك خينا الميريكان دار لك داك الخطة باش جابك، غلس باباك على الدص، خلاكي كتسعي وانا وشد عليا في الدار. الله ينعل والديك، انا اش كنجبر شد عليك في الدوش؟ شتي يطلق عليك شي 5 الزرموميات. انا كتكونيكتا مع الله وكيستجب لي، انت الله يستجب لك انتيا. طز شنو زعما كتصلي بالملائكة؟ موسخ هاد الخلا، موسخ هاد الخلا. شو لا مصطلح قالك كنتكونيكتا مع الله، زعما رابطه مع عندك داك السحن الكبير. حق الله راه هادي من الاخرة ديالك غادي تمشي في شي كسيطه، الله يستر. والله العظيم لا، حيت اللي بحالك القماقم بحالك باينين الموسخه. وكتهضري في واحد الفيديو على داك السيدة اللي كدير الخير، ما كنعرفش سميتها مسكينه، داك البنيته اللي ضعيفة بعد هذيك كدير الخير. انتي بزاف عليك، فاش كديري الخير كتجيبي بنادم اللي كيبغي ينعس كيجيب ينعس، كيبقى يشوف فيك كتشطحي حتى كينعس وتخلصي وتمشي. مايا طز يا مايا طز، شي ملي باش تقول مايا، مايا الناس الغرب شي قاورية عندها الدكتوراه في ال physique، في علم النفس، شي حاجة في الطب، تقول مايا كتشطح الغيطة. داك دابا داك مالين البنادر والغيطة والله ما يجيبوك، حيت دباليتي وليتي معروفة صافي، كشفتي وليتي بحال داك دير دوز. والله هادي اللي بغا يشطح كيجيبك، كنا في ال bateau كتشطحي مدوزين بيك ال week-end، ايوا انت غير زبلة وكتهضري في المغاربة. بزاف عليك المغاربة وبزاف عليك المغرب، شتي باش انتي وتهضري انتي تقولي الناس المغاربة كيفطروا، بزاف عليك. الحمد لله صمنا المغاربة كلهم كيصوموا، حنا دولة اسلامية ماشي علمانية الشيخه، فهمنا. كنطلب من الله ومن les abonnés ديالي قسما بالله يبارطاجيو هاد الفيديو يوصل لك الشيخه. وجهات من المغرب قالوا لي ما ترديش على داك خيتي، بزاف عليك انت. دابا حنا مسؤولين المغاربة غادي يهضروا معاك انت، الناس محترمين يهضروا مع شيخه بحالك انت. وسيري شوفك شي غيطه كيقلق، شتي خصك باش يسمح لك الله سبحانه وتعالى، خصك راه عام وانتيا بعدا غير كتوضاي بلا ما تصلي، غير كتوضاي حيت راكي موسخه خانزه. وهادوك اللي كيجيو للجامع بزاف عليك تتكوني بحالهم. الريحة الحموضيه، ريحه الحموضيه، كيفاش بغيتي انت النهار كنتي كتشطحي شيخه ما كتكونش فيك الريحة؟ شنو زعما كتوضاي بالماء زمزم؟ الله بقى لي ما نقول المغاربة، بارطاجيو هاد الفيديو هادو، بارطاجيو هاد الفيديو هادو يوصل لعندها باش تعرف راسها راه خانزه. والمغاربة كلهم كيقولوا لها انت غير شيخه شيخه شيخ شيخه. واحد شوية فيهم بصح نيت مقتنع، لان اللي بغى يصلي يقدر يصلي غير في دارو، زعما ماشي ولا بدا يبان. انت صليتي ولا ما صليتيش؟ ما صليتش، ما تكونيكتيت بيني وبين الله directement. انا هاد الساعة ما ولكن الصلاة راه هي صله الربط ما بين الانسان. ولكن علاش مني غير كنتكونيكتا مع الله وكنبقى ندعي ونطلبو كيستجب ليا؟ دابا الصلاة انت ما كتصليش؟ انا هاد الساعة ما كنصليش، ماشي ولا بدا نحل الحصيرة ونقرا ايات القرانية باش دوز ليا الصلاة ديالي. انا بالنسبة ليا بالقلب المسلم والقلب الكبير، ولا هضرتي مع سيدي ربي بكل ما فيك راه كيسمعك. انا مقتنعه، هذا هو الاقتناع ديالي اليوم. نرجع معك للشطيح في رمضان. رمضان عنده واحد القدسية، واش بالنسبة لك مثلا انت رمضان ما عندوش هذيك القدسية؟ بغيت غير نقول لك راه هادشي اللي كتشوف فيه كتقول ديال القدسية وداك الشيء راه 80% منه غير تمثيل، و20% ديال الناس اللي بصح نيت مقدسين وراه داخلين سوق راسهم، سادين عليهم في ديورهم، حتى الجامع ما كيمشيوش ليه، كيديروا قنيت في دارهم نقيقي وكيديروا صلايتهم ووليداتهم وكيسدوا على راسهم وكيصليو tranquille. بعدا واش في راسك راه نص المغاربة مابقاوش كيصوموا؟ هادشي راه الناس كيبغيو يخبيو ما يقولوش نص المغاربة. التصريحات راه غيخلقوا لك مشاكل كبيره. انا متاكدة من هادشي اللي كنقول. كتهضري بثقة في نفس عالية، منين جبتي هاد المعلومه؟ متاكدة 100%، عارفه اش كنقول. كاينه بنادم ساتر راسو وصافي، كل واحد والاقتناعات ديالو. واش دابا نفترضوا واش انت الا ما صمتيش انا شغلي فيك؟ خصني نجي نلومك ونقول لك ما صمتيش انت، بحال نقول لك علاش ما صليتيش، فرض من الفروض زعما. لا ولكن انت في رمضان درتي كتشطحي، وهذيك الوقيته ديال التراويح اللي 27 يعني اوقات اللي ما صليتش. انا هذا العام ما صليتش. بغيتيني نكذب عليك ونكذب على المغاربة نقول لهم مشيت للجامع والحمد لله الحمد لله دازت الصلاة في اجواء جيده؟ non، وما عنديش مع ديك البساله الجامع، الزحامات والناس كيصليو في الشارع. وبعدا بغيت غير نقول لك النص فيهم ما كيسمعوش اش كيقول الفقيه وما كيتبتوش، والنص فيهم فين النعاس لانهم ضاربين ست زلافات الحريره. والناس كيجيو خانزين وحامضين للجامع، سمحوا لي نقولها لكم، الناس كيجيو ما مدوشينش، كتدخل للجامع كتطلع معك واحد الريحة لا اله الا الله. لانني شحال هادي قديما كنت كنمشي للجامع. ما كنتي محجبه. وكان كان هادشي كامل دوزتو. الناس كيجيو مسخين وحامضين للجوامع، العيالات كيجيو في خازن بريحه الكرافس والمرقه والحريره، والرجال كيجيو حامضين، رجليهم مسخين. بقات في l'image غادي للجامع، انت تنقيتي بعدا باش تمشي للجامع، بقات فيها هزها دوره وغاد صلي اخويا في دارك. دابا انت مقتنعة بالمبادئ ديالك؟ Mais bien sûr، بعدا اللي بغى يمشي للجامع خاصو يكون كيشعل، واللي بغى يمشي للجامع يكون ما فيهش النعاس وما ضربش ست. ولكن ما يمكنناش نعموا مايا. بغيت غير نقول لك 80% ديال هادشي اللي كنقول لك هو اللي واقع، وانا متاكدة بان الناس اللي كيبغيو يصليو ويتكونسونطراو ويتكونيكتو مع سيدي ربي راه عارفين كيفاش كيديروا ليه. صافي، بلا ما تزيد معايا هذا الموضوع، لان هادشي اللي شفت هذا العام ما عجبنيش. العام اللي فات والعام اللي من مورا وهذا العام هادشي ما عجبنيش. واش tu trouves que c'est normal الدراري غادي à moitié maquillés وجلالب évasés والشال بالنص بحال هكا غادا تصلي في الجامع؟ C'est pas normal. هذيك غادا دير شي حاجه، غادا تقلبها باش تجوج. اخوت، انتم شفتوا الفيديو، سمعتوا، باش ما تقولش ظلمت عليها انا. راه اي مغربي يسمع هذا الفيديو هذا ديالها راه يعطي ليماه الشحط، حيت راه مست بي شي. ملي سمعت داك الفيديو ده راه مست بيا. انا مغربي، دمي حر مغربي، وراه كي حسيت بيا انا راه حسيتي بيه انت. انا لا دويت دابا راه كندوي على 40 مليون نسمه، حتى واحد ما غادي يقبل هذا الكلام عليا اننا حنايا نصنا قال لك فاطرين والنفاق في الجوامع et cetera. انا درت هذا الفيديو باش كندافع على نفسي حره وعلى المغاربه، حيت انا كنمثل 40 مليون مغربي، وباش تمس بالشعب المغربي وبالدوله ديالي ما نقبلهاش. غنقول لها انت شيخه، حيت كتقول لك نص المغاربة فاطرين، بمعنى كضرب حتى في الدوله. حنا عندنا ان القانون تاعنا المغربي كيجرم اكل رمضان، بمعنى ملي كتقول هي عارفه نص المغرب فاطر، يعني بحال الامن ناعس ما عارفش، هي ضربت في الامن. واش الامن غادي يعرف الناس فترة ما يعتقلهمش؟ سيري يا الخانزه. كنطلب من الله، والله العظيم بالله اخوتي، اللي شاف الفيديو نتاعي بارطاجيه بارطاجيه تيوصل ماشي غير نيويورك، باش داك الخانزه تعرف القيمة ديالها عند المغاربة بان ما كيعترفوش بها. وانا راه الفيديو ديالها غير جا de passage طلع لي، انا بحال قران هاد الزبالة ما كنشوفهاش، حيت شنو تشوف؟ كيقصر عليها هذا بالشيشه، كيخسر عليها الاخر بال pistache، من دار لدار، تقول لك الناس اللي في الجامع فيهم الريحة. يا الخانزه، والله يا بابا الا بايقو ما حيتش منك الريحة الخنز. مغاربة خوتي، تحية لكل المغاربة وديما المغرب، تحية.